السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع هناك تساؤل مهم يطرح: هل الولايات المتحدة الأمريكية لا زال فيها مستقبل ممكن أن يحققه المهاجر الجديد؟ سبق أنني قد وضحت نقاط مهمة وأجبت عن تساؤلات مطروحة من طرف الإخوة المعنيين بالهجرة عما قريب إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ولا بأس أن نعيد بعض النقاط المهمة التي ممكن أن تستفيدوا منها ويستفيد الإخوة الذين هم سوف نجدهم كذلك لديهم طرح نفس التساؤل المطروح من طرفكم. إذن للتأكيد، بالنسبة للولايات المتحدة الأمريكية، أنصح كل من هو مهاجر أو مهاجرة مقبلون عما قريب للهجرة إلى أمريكا أن تتوكلوا على الله. ليس هناك من مشكل، ممكن تحقيق الأهداف بالولايات المتحدة الأمريكية، ممكن تحقيق المستقبل في وقت وجيز إذا أراد المهاجر أو المهاجرة ذلك. وهنا نؤكد على المهاجرين الذين لديهم رغبة في الشيء، أي رغبة في الوصول إلى المبتغى والمراد. بالطبع هنا سوف نجد الفرق ما بين هذا المهاجر والمهاجر الآخر، وما بين هذه المهاجرة والمهاجرة الأخرى. هناك وضع اجتماعي، سوف نجد العازب، نجد المطلق، نجد المتزوج، نجد المتزوج الذي لديه أطفال أو أبناء، وكذلك هناك نقاط أخرى مهمة بالطبع سوف تدخل كذلك في صلب هذه الهجرة التي دخل بها هذا المهاجرون إلى الولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع هناك من دخل بالقرى الأمريكية، ومنكم من ممكن أنه يدخل عن طريق الشمل العائلي من طرف الوالدين أو الأبناء أو الأزواج أو الإخوة، وهناك ممكن من دخل عن طريق استثمار إلى غير ذلك إلى الولايات المتحدة. إذن الطرق القانونية التي يدخل بها المهاجر أو المهاجرة بشكل قانوني إلى الولايات المتحدة الأمريكية تخول لهم بالطبع الحصول على الإقامة الدائمة. هذا في حد ذاته من ضمن الأهداف المهمة التي ممكن استثمارها عندما سوف تقيمون إقامة قانونية بالولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع سوف تحصلون على الجرين كارد، وهذه البطاقة الخضراء سوف تخول لكم أشياء مهمة ممكن أن تغتنموها وتستثمروها في الحصول على حقوقكم بالولايات المتحدة. بالطبع هناك فرص عمل متوفرة، وهناك إقامة محترمة، ممكن أنكم تتمتعوا بحقوق مكتملة، عيش كريم إلى غير ذلك. ولكن نؤكد دائما على المهاجر الذي هو أصلا محفز لنفسه على فرض ذاته بالولايات المتحدة الأمريكية. وللتأكيد كل مهاجر منكم لديه رؤية عن تحقيق أهدافه بالولايات المتحدة. رغم اختلاف الرؤى لتحقيق الأهداف بأمريكا، فممكن لكل مهاجر منكم أن يحقق هدفه المنشود. فقط رسم خريطة طريق قبل الهجرة إلى أمريكا. كذلك نؤكد على نقاط مهمة لازم على هذا المهاجر في حالة أنه لديه شواهد عليا تحصل عليها في بلده الأم، أو مثلا لديه مهنة محترمة ممكن كذلك أن يفرض بها ذاته بالولايات المتحدة. ممكن كذلك في حالة أنه الحمد لله صحته لا زالت بخير ولا زال عمره لا زال صغيرا، ممكن إن شاء الله أن يوظف طاقته لأجل استغلال الوقت وفرض الذات. بالطبع مثلا نفرض لديه عمل قار يشتغل فيه في الولايات المتحدة الأمريكية، ممكن إذا أراد أن يزيد ساعات أخرى للعمل، هذا سوف يوفر
عليه أشياء وأشياء مهمة يستفيد منها مستقبلا، بالطبع لكي يحقق مستقبله وأهدافه المنشودة في ظرف وجيز. والمهم في كلتا الأحوال، المهاجر والمهاجرة عندما يدخلون إلى الولايات المتحدة، اعلموا 100% سوف تحققوا أهدافكم، وهذا بالطبع هو ساري المفعول بالولايات المتحدة. سوف نجد المهاجرين القدماء حققوا أهدافهم والحمد لله، قاموا بلم شمل أهلهم إلى الولايات المتحدة. منهم من قام والحمد لله بتحقيق هدفه في أمريكا، وكذلك قام يعني باستثمار أمواله خارج الولايات المتحدة. ونؤكد على المال الذي جمعه في الوقت الذي هاجر فيه إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وبالطبع هذا المال استثمره في بلده الأم. هذا سوف يخدم يعني ظروف المهاجر مستقبلا، وبالطبع سوف يزيد له دائما في تحسين وضعه من الحسن إلى الأحسن. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. إذا نصيحتي إلى كل مهاجر ومهاجرة مقبلون إلى الولايات المتحدة الأمريكية: ضعوا القلق والحيرة جانبا. إذا أردتم الهجرة إلى أمريكا، فأمريكا هي بلد الفرص، بلد ممكن أنها والحمد لله سوف تمنحكم يعني حقوق محترمة كريمة. وكذلك ضعوا في الحسبان، رغم أن مثلا وضعكم الاجتماعي يختلف من المتزوج إلى العازب إلى المتزوج الذي لديه أبناء وأطفال، كلكم إن شاء الله معنيون تحقيق أهدافكم بالولايات المتحدة الأمريكية 100%، ونسطر عليها، وهذا بشهادة المهاجرين القدماء والمهاجرين الذين هم والحمد لله هاجروا منذ يعني فترة يعني قصيرة، أي منذ سنوات مرت قليلة. أما المهاجرين القدماء فهنا نؤكد على المهاجرين الذين هاجروا منذ تاريخ قديم. كذلك بالنسبة للمهاجرين الجدد نفس الشيء، اغتنموا الفرصة، اغتنموا الأشياء المهمة التي سوف يخولها لكم قانون الهجرة الأمريكي عند إقامتكم بالولايات المتحدة الأمريكية. فقط على المهاجر أن يوظف كل ما لديه من طاقة، وكل ما لديه لفرض الذات، سواء كنت كما وضحنا مهاجر لديك مهنة تتقنها، أو مهاجر مثلا لديك شهادة عليا تحصلت عليها إلى غير ذلك. فأمريكا هي بلد الفرص، أمريكا ممكن تحقيق الأهداف بها. ونؤكد 50 ولاية تختلف ولاية عن ولاية اقتصاديا. اختاروا الولاية التي شئتم، ولكن لازم إخواني وأخواتي المهاجرين الجدد أن تعودوا إلى برامج عبر القناة، وضحنا فيها الولايات الأنسب للمهاجرين الجدد على حسب ظروف كل مهاجر منكم. إذن قبل الهجرة إلى أمريكا لازم أن نختار الولاية المناسبة لنا، وهذا بالطبع سوف يسهل عليكم أشياء مهمة عند وصولكم وإقامتكم بالولاية التي اخترتموها كولاية بالطبع للإقامة وكذلك لتحقيق الأهداف بها. ونؤكد هنا بالنسبة لفرص العمل هي متوفرة، وكذلك لازم أن نضع في الحسبان بأن في حالة أقمتم بالولايات المتحدة سوف يظهر لكم الاختلاف موجود ما بين الحياة بأمريكا وما بين الحياة في بلدكم الأم. وبالطبع كل مهاجر منكم عندما سوف يقيم لمدة بالطبع سوف يبدأ يتأقلم مع أجواء الولايات المتحدة الأمريكية. وننصح كما أكدنا سابقا، في حالة أن اللغة ليست جيدة لديكم، ليس هناك من إتقان سواء كتابة أو تواصلا إلى غير ذلك، ممكن أن تقوموا بأخذ دروس تقوية في بلدكم الأم قبل الهجرة إلى أمريكا، وهذا لن يأخذ منكم وقتا طويلا، ممكن 4 أشهر أو 5 أشهر. بالطبع هنا سوف يعني تأخذون
يعني الكلمات التي ممكن أن تتواصلوا بها في الوهلة الأولى، ومن بعد يعني الوقت والوقت سوف تتأقلمون مع اللغة إلى غير ذلك. وننصح كذلك في حالة هجرتكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية عليكم مصاحبة يعني الأجانب. وبالطبع ليس بالمشكل أن تصاحبوا يعني أبناء بلدكم أو من جنسيات عربية أخرى، ليس بالمشكل. هنا نؤكد على المهاجرين القدماء هذا لكي تتعلموا لغة التواصل بالإنجليزية، لأننا سوف نجد بعض المهاجرين ليس لديهم إتقان للإنجليزية سواء كتابة أو تواصلا بالكلام مثلا، وهذا بالطبع ممكن أن يشكل بعض الأشياء التي هي سلبية لن تخدم يعني المهاجر في الوهلة الأولى، ولكن من بعد ممكن للمهاجر أن يتأقلم. بالطبع اللغة سوف تسهل عليكم البحث عن عمل، وكذلك اللغة ممكن أنها تسهل عليك أشياء أخرى كخدمات صحية. مثلا إذا أردت الذهاب إلى متجر لقضاء يعني الحوائج التي تخصكم من شراء إلى غير ذلك، وكذلك تسهل عليك أشياء مهمة بالطبع تدخل في المعيشة على العموم بالولايات المتحدة الأمريكية. هذا كنصيحة للإخوة الذين هم مقبلون، ونؤكد على المهاجرين الجدد إلى الولايات المتحدة عليكم بتعلم اللغة، فهي تمهد لكم الطريق. ونؤكد كذلك على كل الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على الهجرة إلى أمريكا، لا تنظرون إلى الوراء، انظروا إلى الأمام. وبالطبع لا تلتفتوا إلى أعداء النجاح، فهؤلاء دائما سوف يظلوا في مكانهم ولن يتغيروا ولن يصلوا إلى القمة، لأن أهدافهم بالطبع أمامهم دائما سوداء. إذن ننصح كل مهاجر ومهاجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، إذا أردتم الهجرة إلى أمريكا فهناك 50 ولاية. بالنسبة للأهداف ممكن تحقيقها. المستقبل بأمريكا موجود، رغم أننا وضحنا قبل قليل بأن هناك أعداء النجاح دائما هم موجودون. ونؤكد حفزوا أنفسكم لفرض ذاتكم بأمريكا، وسوف تجدوا بأن الولايات المتحدة تستقبل المهاجر، وإذا وجدته بالطبع لديه طموح ولديه إرادة للوصول إلى المبتغى والمراد، بالطبع هنا سوف تسهل عليه كل شيء. أما الذين لديهم أفكار سلبية ويسقطون الولايات المتحدة الأمريكية في العمق ويقولون بأنها ليست بلد تحقيق الأحلام أو بلد فرص العمل وإلى غير ذلك، هنا نؤكد بأن هؤلاء ليس لديهم فكرة أو ليس لديهم فرض للذات في أرض الواقع. ممكن أننا سوف نجد هذا الشخص في بلده الأم وهو ليس لديه مستقبل، فكيف بأنه يفكر بالولايات المتحدة التي تظل بلدا اقتصاديا يستقبل كما هائلا من المهاجرين على اختلاف أجناسهم، منهم العرب ومن جنسيات مختلفة. وبالطبع نؤكد اعلموا علم اليقين 100%، هذه النقاط التي أسردها عليكم هي في محل تجربة، وإذا أردتم أن تسألوا اسألوا الذي مر بتجربة كهجرة إلى الولايات المتحدة وعاش بها بالطبع ولا زال مقيم بها. نحن نعرف كل ما هو موضوع ومعاش في أرض الواقع بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هنا نؤكد الولايات المتحدة تظل بلدا يعني منظما، بلد اقتصاده جيد، ممكن للمهاجر بالطبع أن يحقق كل المنال وكل الأشياء المهمة التي
سبق أنه يحلم بها ممكن أن يحققها بالولايات المتحدة إذا أراد ذلك، ونسطر عليها إذا أراد ذلك، فالمستقبل موجود بالولايات المتحدة الأمريكية. وإن شاء الله سوف أقوم بتنزيل برامج عبر القناة نوضح فيها حلقات مهمة عن ظروف العيش بالولايات المتحدة، وبالطبع سوف نوضح كل ولاية باسمها. وكذلك ممكن أن تقوموا بالعودة إلى برامج كنت قد أنزلتها منذ سنوات يعني قليلة عبر القناة، ووضحنا اقتصاد كل ولاية باسمها. وممكن أن تعودوا إلى هذه البرامج لكي تستفيدوا أكثر وأكثر. وبالطبع هنا نؤكد على كل مهاجر ومهاجرة قبل الهجرة إلى أمريكا دائما انظر إلى وضعك الاجتماعي، انظر إلى كذلك وضعك يعني المادي، وكذلك انظر إلى الظروف التي تخصك، يعني هل لديك مهنة تتقنها، هل لديك شهادات عليا تحصلت عليها في بلدك الأم إلى غير ذلك. ولكن هنا نؤكد على العموم، الكل إن شاء الله ممكن أن يحقق أهدافه المنشودة بأمريكا، وممكن أنكم تصلوا إلى المراد والمبتغى إذا أردتم ذلك. والولايات المتحدة الأمريكية ممكن أنها توفر عليكم كل الأشياء التي أنتم تبتغون فيها الوسيلة وتبتغون فيها تحقيق أهدافكم. وإن شاء الله ممكن التحصل على فرص أعمال، ممكن التمتع بحقوق مكتملة داخل الولايات المتحدة الأمريكية. وممكن كذلك أن تقوم مثلا في حالة أنك دخلت إلى الولايات المتحدة لوحدك وأقمت بها، ممكن قانون الهجرة الأمريكي يخول لك أن تقوم يعني بلم شمل أهلك إلى أمريكا، سواء الزوجة، الأبناء، الإخوة، الوالدين، هذا في حالة أنه توفرت فيك الشروط. وهذا سوف نوضحه إن شاء الله مستقبلا لكم. إذن كل شيء وضحناه لكم عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. الكل معني إن شاء الله للوصول إلى المبتغى وتحقيق الأهداف بأمريكا. وننصح في حالة أنك لديك رؤية عن الهجرة إلى أمريكا، فهنا توكل على الله وتوكلي على الله، وإن شاء الله أموركم سوف تمر مرور الكرام، لأنه كل شيء ممكن بأمريكا. جميع الأشياء المهمة التي تبحثون عليها هي متوفرة، وإن شاء الله خير. نتمنى للجميع التوفيق، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.